السلام عليكم يا احلى متابعين، مرحبا بكم في قناه سرور. كنتمنى تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو في افضل الاحوال. غادي نقدم لكم اليوم حلقه الخميس، الحلقه 82 من مسلسلنا الرائع والشيق رهينة الحب قبل عرضه على دوزيم. كيف ما العاده غادي تكون حلقه مشوقه مليئه بالاحداث، فتابعوا معايا الاخير. اهم حدث في الحلقه، بانتي وآهان باقين هربانين وغادي يتلقاو المساعدة من عند شخص اللي هو قريب من بانتي. تفاصيل الحلقة بعد قليل، فما تنسوش تشتركوا في القناة إلى باقي ما اشتركتوش، كذلك تفعيل الجرس باش يوصلكم جديد الفيديوهات، وجيم إلى عجبكم الفيديو. البداية غادي تكون مع بانتي اللي غتقول آهان ما بقيتش قادة نتمشى. آهان غيقول ليها ما يمكنش نستسلموا في هذا الوقت، غيبان ليه واحد الغار غادي يدخلوا ليه وغادي يحطوا واحد الحجر باش يبان مسدود، ولكن الشرطة منين غادي تجي غتكون متأكدة أن آهان وبانتي فيه. آهان وبانتي غادي يخرجوا من الجهة الأخرى ديال الغار، والشرطي غادي يحيد داك الحجر. ما غاديش يلقاو آهان وبانتي في الداخل لأنهم هربوا ووصلوا لواحد البلاصة اللي غتكون النهاية ديالها هي واحد البحيرة. بانتي وآهان غادي يبقاو يشوفوا في داك البحيرة. بانتي غادي تحيد ايد آهان وغادي تشوف فيه، لكن آهان غادي يشد ليها في ايديها وغادي يقول ليها هذا الحل الوحيد اللي عندنا. آهان وبانتي غادي يهبطوا لداك البحيرة، والشرطة غادي تعرف أن آهان وبانتي هبطوا البحيرة، وغيقولوا أكيد منين كنا كنحيدوا في الحجر هما سمعونا وهربوا. آهان وبانتي منين غادي يهبطوا للبحيرة ما غادي يوقع ليهم والو وسط البحيرة. ننتقلوا عند جايان، غادي يتصل به أنيتا، غادي تقول ليه أن الشرطي لقى الحلق ديال بانتي. غيقول ليها الحلق غادي يمشي يلبسو ويديروا في ودنيه، أنا بغيت بانتي ماشي الحلق ديالها. أنيتا غتقول ليه راه آهان ذكي بزاف وقدر يهرب من الشرطة. جايان غادي يقول ليها إذا خاصني نتخلص من آهان ونحيدو من طريقي نهائيا. صنايا سمعت هادشي كامل، غادي تقولها الأم ديال آهان، غتقول لها شنو واقع. غادي تقول لها عمي جايان قرر باش يقتل آهان ويحيدو من طريقه. الأم ديال آهان غادي تصدم. مناف غادي يقول لهم انا غادي نمشي عنده، غادي نوقفو عند حدو. بارنا غادي تشدو توقفو، غتقول ليه ما تمشيش عنده، راه ماشي في وعيو حتى الصباح ونتكلموا معاه، عافاك ما تمشيش لعنده. في الصباح غادي نشوفوا آهان وبانتي غيكونوا وصلوا لواحد القرية صغيرة، غادي يبقاو يتمشاو حتى يوصلوا لواحد المكان اللي غادي يكون فيه المراسم ديال الزفاف. آهان غيقول بانتي انا غنمشي ونطلب منهم المساعده. بانتي غتقول ليه لا ما تمشيش، الناس قلال اللي كيبغيو يساعدونا والناس كتار اللي كيبغيو يأذيونا، انا اللي غادي نمشي، ربما الا شافوا حالتي يقدروا يساعدونا. بانتي غادي تمشي وآهان غادي يبقى يراقبها من بعيد، وشويه غادي يبان ليه الشرطي وصل لذاك المكان اللي فيه الزفاف. آهان غادي يمشي عند بانتي كيجري، غادي يقرب ليها ويقول ليها ردي بالك راه الشرطه موجوده هنا. بانتي غادي تبقى مصدومه. رجال الشرطه غادي يمشيو عند دوك الناس اللي كانوا كيأديو رقصات، وغايقولوا ليهم ما شفتوش واحد البنت وواحد الولد راهم هربانين لينا. غتقول ليه واحد السيده كيفاش تجرأتي وقطعتي لينا المراسم ديال العرس ديالنا. غايقول ليها كنقلب على واحد شابه وشاب. غتقول ليهم حنا ما عندنا حتى شي علاقه بهذا الموضوع، دابا غادي تخرجوا من هنا او لا انا غادي نوريكم الباب ديال القريه. المفتش غيقول الرجال ديالو يلاه سيروا كملوا خدمتكم، ما بغيناش المشاكل مع هاد الناس. بانتي كانت كتكلم مع آهان وغادي تتفاجئ بواحد اليد على الكتف ديالها. بانتي غادي تكتشف ان ديك السيده هي الخادمه ديالهم. غادي تقول لها بانتي اشنو كديري هنا؟ غتقول لها الخادمه هذه هي القريه ديالي وهنا انا ساكنه، واليوم راه العرس ديال بنتي، ياك انا خديت من عندكم العطله، هاد العطله على قبل العرس ديال بنتي. بانتي غتقول ليها سمحي لي بزاف لانني ما جبت حتى هديه. غتقول ليها احسن هديه جبتي هي انك جيتي انت وآهان لعندي. آهان غادي يقول داك السيده انا محتاج منك المساعده. غادي تقول ليه شفتكم متوترين وعرفتكم محتاجين المساعده، اشنو يمكن لي نقدم لكم؟ غادي يحكيو ليها الموضوع كله.
غادي تقول لهم انا غادي نجيب لكم الملابس، ومن بعد انا اللي غادي نتكلف بالشرطه. الشرطه باقي كتقلب على اهان وبانتي في داك المكان اللي موجودين فيه. غادي نشوفوا بان مناف غادي يغوت على جيان بواحد الصوت مرتفع، غادي يقول ليه جيان وقف، انا بغيت نتكلم معاك. جيان غادي يقول ليه اش هاد الصوت، اول مره كنسمع صوتك هكا. غايقول ليه مناف كنت كنحترمك لانك الاخ الكبير ديالي، ولكن بهاد الافعال ديالك انت ما زوج صالح ما اخ صالح، بعد من اهان اولا غادي نقتلك، وإلا وقفتي في طريق اهان غادي نقتلك. جيان غادي يقول ليه انا ماشي العدو ديال ولدك، بالعكس ولدك هو اللي كيجي في طريقي، واش انت كتهددني؟ مناف غيقول ليه انا ما كنهدكش، هادشي اللي كنقول هو اللي غادي ندير الا ما بعدتيش على اهان. جيان غيقول ليه انا غادي نوقف في طريق كلشي، اي واحد وقف في طريقي نقدر نقتل كلشي. جيان غيعاود يقول ليه انا باغي غير بانتي ترجع ليا، بانتي وما عندي حتى شي مشكل مع اهان. بارنا غادي تقول ليه كون متاكد ان اهان ما غاديش يتخلى على بانتي، وبانتي غتكون كنه ديال هذا البيت، وانت اكيد غادي يجي اليوم اللي غادي تخلص فيه الثمن ديال الجرائم ديال كاملين. نمشيو عند الشرطه اللي وصلت البيت ديال الخادمه ديال بانتي، وغادي تبغي تفتش المكان. غادي يقولوا ليها شكون هادو اللي كانوا واقفين معاك، غتقول لهم بنتي والزوج ديالها، كيف ما كتشوف حنا موجدين المراسم ديال العرس. غادي يقول لها اول مره كنشوف عرسان مع بعضهم قبل من الزواج. غتقول ليه هذه عاده عندنا باش ما يكونوش مشاكل بين العريس والعروس، حنا كنخليوهم يتلاقاو مع بعضهم. غتقول ليه مرحبا بيك في العرس، ويمكن ليك تبقى معنا في العرس كامل، وكنتمنى انك تبارك ليهم. الشرطي غادي يقول بانتي واهان الف مبروك وكنتمنى لكم السعاده. ما عرفهمش هما اللي مخبين في داك اللباس. الشرطي كان غادي ولكن غادي يشوف واحد الحذاء وغادي يهزو. غادي يقول لهم شكون في هاد القريه اللي كيلبس هاد الحذاء، كنظن ان هاد الحذاء غالي بزاف، شكون اللي فيكم كيلبسو؟ هذا غادي يكون غير الحذاء ديال اهان. الخادمه ديال بانتي غادي تعتق الموقف وغادي تقول للشرطي هاد الحذاء ديال الزوج ديالي هو رقم واحد في الإهمال، وأنا الخادمة في المدينة والسيدة اللي كنخدم عندها كتعطيني الملابس وكنجيبهم للزوج ديالي. الشرطي غادي يقتنع بالكلام ديالها وغادي يمشي. من بعد غادي سولوها النساء اللي كانوا في الحفل، غادي يقولوا ليها بنتك والزوج ديالها ها هما، شكون هادوك اللي كنتي مخبيه؟ غتعاود ليهم القصه ديال اهان وبانتي كامله، وغتقول لهم هما بغاو يكونوا مع بعضهم لكن العالم كامل وقف ضدهم. واش يمكن لينا نخليوهم معنا الايام ديال الاحتفال ديال العرس؟ واش يمكن لكم تخليوهم معنا بلا ما تقولوا والو للشرطه؟ النساء غادي يرحبوا بزاف بالفكره وغادي يقولوا ليها حنا غادي نفرحوا بيهم وغادي نديروا ليهم اللي بغاو. بانتي واهان غادي يغيروا الملابس ديالهم، والسيده اللي كتخدم عند بانتي في البيت غتكون فرحانه بزاف بوجود بانتي واهان، وغتقول لهم تفضلوا تاكلوا دابا غادي نحط لكم السمك. بانتي غتقول لاهان انا ما عارفاش المذاق ديال السمك لانني اول مره غادي نذوقه، انا ما عارفاش المذاق ديالو. غادي يقول لهم اهان بانتي راه كيعجبها السمك بزاف، جيبوا ليها اكثر من هكا. هو تفكر الموقف فاش ما بغاش ياكل الفاكهه لكن بانتي بزات عليه ياكلو. السيده غادي تقول ليه حنا ما عندناش الماكله ديال المدينه، يمكن لينا نقدموا لكم فقط غير السمك. بانتي غادي تذكر اهان فاش جاب ليها الفاكهه وقال ليها كليها بوحدك. بانتي غادي تاكل السمك على قبل اهان لانه قال ليها يمكن لك تاكلي السمك على قبلي. بين ما تحسنت الامور ديالنا غنتقلوا عند انيتا في المطبخ معصبه بزاف وكتقول امتى غتجي المساعده ديالي، غادي نبقى ندير الاشغال بيدي. جيان غادي يوصل وفي نفس الوقت المساعده كانت كتصل بانيتا. اهان غادي يلقى المساعده كتصل بها، غيقول ليها اشنو كديري، ما خاصكيش تتصلي بها. جيان غادي يقول لانيتا يلا جاوبي، يلا غادي تجاوب لكنه غيكون الاتصال تقطع. اهان غادي يقول للمساعده ما تصليش بانيتا، شوفي بانتي شحال فرحانه. بانتي غادي تكون مع البنات وفرحانه وكتضحك معاهم. غادي يقول لها اهان
بانتي خاصها تكون بعيدة على داك البيت. المساعدة قالت لأهان سمح لي بزاف منين شفتكم فرحانين ونسيت أن بانتي والأم ديالها ماشي في علاقة عادية. أنيتا غتقول جيان أنا ماشي حمقى باش نخبي عليك شي حاجة. جيان غيقول ليها دابا غادي تمشي وتقلبي على بانتي بنفسك، شوفيها فين كاينه، ولكن انتي بصح ما باغياش المشاكل ما تخبي عليا والو. غادي يطيح ليها الهاتف ديالها الارض، ومن بعد غادي ياخذ الهاتف ديالها جيان وغادي يقول ليها يلا دابا غادي نشوفوا شكون اتصل بيك. وغادي يقلب الهاتف غادي يلقى الرقم ديال المساعده. غادي يقول ليها شكون هذا الرقم اللي اتصل بيك؟ غتقول ليه هذا الرقم ديال المساعده، لكن غيقول ليها دابا اتصلي بها باش نتاكد انها هي اللي اتصلت بك. انيتا غادي تتصل بالمساعده اللي غادي تقول اهان ما تخافش انا غادي نعرف كيفاش نجاوبها. انيتا غتقول ليها علاش اتصلتي بيا؟ غتقول ليها المساعده اتصلت بيك باش ناخذ الاذن ونجلس واحد 3 ايام اخرى. بانتي غادي تعوت على المساعده ديالها، غتقول ليها عمتي. غادي يسمع جيان غادي يقول المساعده شكون هادي اللي عيطات عليك؟ اهان غادي يمشي يسد لبانتي فمها وغادي يقول ليها ما تكلميش. جيان قال ليها دابا جاوبيني شكون اللي قال لك دابا عمتي؟ جيان كان متاكد ان الصوت اللي قال عمتي هو صوت بانتي. اهان غادي يمشي يجيب بنت المساعده وغادي يقول ليها قول ليهم انا اللي قلت عمتي. غتقول ليهم راه البنات كلهم في القريه كيقولوا لي عمتي ما عارفينش يوجدوا تجهيزات ديال العرس وكيطلبوا مني المساعده. دابا غادي نسد الخط باش نكمل المراسم ديال بنتي، وغادي ناخذ واحد العطله اضافيه هي على قبلها اتصلت ليك. بانتي غادي تقول لهم اشنو واقع بعد ما قطعوا الاتصال. اهان غيقول ليها راه المساعده ديالكم كانت كتكلم مع انيتا، قالت ليه واش هما عارفين شي حاجه؟ قال ليها لا ما عارفينش. جيان قال انيتا هذا صوت بانتي، ومنين قالت عمتي شي واحد شد ليها الفم ديالها، هذا الشخص هو اهان. انيتا غتقول جيان وليتي كتخيل بزاف ولا اي صوت كتسمعو كتقول ديال بانتي، خاصك ترتاح وتمشي تشرب شي مشروب. جيان غادي يشد انيتا مشعرها وغادي يقول ليها انا كنفكر مزيان غير انتي ما تحاوليش ديري شي حاجه بلا خباري، وغادي يمشي. انيتا غادي تقول اش هاد المشكل اللي انا فيه؟ جيان ما غاديش يخليني مرتاحه. بورفا غتجي مع فيكرام وغتقول ليها اشنو واقع؟ غتقول ليها شفتك انتي بزاف وليتي كتلاقاي مع فيكرام، انا ما عنديش مشكل تخرجي مع فيكرام، المشكل اللي عندي انك تخرجي وما يعطيك والو. بورفا غادي تصدم من كلام ديال الام ديالها. انتقلوا عند اهان اللي كان ناعس خارج البيت. غتجي عنده بانتي وغيبقى يشوف فيها. غتقول ليه اشنو واقع؟ غيقول ليها يلاه دابا كنت كنفكر فيك وكنفكر في داك الابتسامه. بانتي غتقول ليه دابا نسى هاد الكلام انا دابا فيا الجوع. قال ليها انا غادي نجيب لك ما تاكلي. غادي يمشي يجيب ليها السمك. غتقول له عاوتاني السمك. غيقول ليها ياك كلتي قبيله كلتي بزاف فيه. غتقول ليه انا ما كنتش عارفه المذاق ديالو ولكن دابا عجبني، وغادي تاكل داك السمك كامل. بانتي كانت فرحانه بزاف وعجبها الحال، واخا هربانين عجبهم الحال لانهم مجموعين بجوج مع بعضهم. كان هذا آخر مشهد من حلقة اليوم، كنتمنى ينال إعجابكم ونتلاقاو إن شاء الله في الحلقة القادمة. إلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا باللايك ديالكم. إلا كنتو مازال ما اشتركتوش في القناة دخلوا دابا اشتركوا فيها، وما تنسوش تفعلوا الجرس باش توصلوا بالحلقات المقبلة. شكرا لكم على المتابعة، دمتم في رعاية الله وحفظه، وكنتمنى لكم فرجة ممتعة.